السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله غادي نحضر معكم الكتف طيب في الفران مع الخضرة، حتى هي طيبة في الفران كتجي رائعة. كنتمنى ان شاء الله تجربوهم وغيعجبكم ان شاء الله. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساونيش من اللايكات ديالكم، الله يجازيكم بالخير باش الفيديو يطلع لاكبر عدد من الناس. وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم، وما تنساونيش من اللايكات ديالكم، الله يجازيكم بالخير. كما كتشوفوا معايا الطريقة ديال التحضير ديالو ساهله. الكتف كنطيبوه في الفران كيجي بنين، وهنا نتوما كيبقى لكم الاختيار، كتقدروا ديروا الكتف، كتقدروا ديروا الطريفات ديال اللحم، يعني ماشي بالضروري ديروا الكتف. كتشرملوهم بنفس الطريقة اللي غتشوفوا معايا في الفيديو، والفران تقدموه مع الخضرة اللي متوفرة عندكم، حتى هي تدخلوها الفران، حتى هي الخضرة في الفران كتجي بنينه. بسم الله، غنبدا معكم بالمقادير والطريقة ديال التحضير. هنا عندي الكتف كما كتشوفوا معايا، شديتو قطعته، قطعت ليه العصبة اللي كتكون عندي في هذا الجنب هذا من الفوق باش نقدر نتنيه ونطيبو في الفران، حيت عندي انا الفران صغير. كندير معاهم واحد المعلقة كبيرة ديال الزبده، نص معلقه ديال السمن، واحد نص معلقه ديال اليازير هنا مطحون، كندير واحد نص معلقه ديال السكنجبير، نص معلقه ديال الخرقوم، ونص معلقه ديال البزار، ونص معلقه ديال الكمون. هنا نص معلقه صغيرة كما كتشوفوا معايا، وكنزيد عليهم واحد شوية ديال الملح. صافي كنخلطهم مزيان هاد العطريه هذه كما شفتوا معايا، نص معلقه ديال البزار، نص معلقه ديال الخرقوم، نص معلقه ديال السكنجبير، وشوية ديال الملح، ونص معلقه ديال الكمون حتى هي. كما شفتوا معايا كنخلطهم مزيان مع معلقه كبيرة ديال الزبدة ونص معلقه ديال السمن. صافي هنا شديت داك الكتف كنتقبو كامل بالموس وكندخل ليه الثومه كما كتشوفوا معايا بهذه الطريقة هذه. صافي انا ملي كندخل ديك الثومه كاملة اللي عندي، تقريبا عندي واحد 5 6 ديال الدريسات ديال الثومه. صافي كنشرملو بديك الشرموله اللي صيبت معكم. انا ملي كنشرملو مزيان بديك الشرموله كنغطيه وكندخلو للثلاجه، كنخليه، انا خليته هنا بات الليلة كاملة، يعني صيبته في الليل. هاد الشرموله هادي درتها ليه في الليل وحتى الغد ليه في الصباح ودخلته للفران هنا، ولا تخليوه ساعتين يعني، ولا حتى كيشرب لكم مزيان ديك العطريه وكتدخلوه للفران. كما قلت لكم هنا انا صيبته في الليل ودخلته للثلاجه، خليته بات فيها ليلة كاملة الغد ليه في الصباح. عاد خديت اللاطه كما كتشوفوا معايا، فرشت فيها ورق الطبخ هو الاول. صافي هنا كنحط فوق منه داك الكتف، يعني كما كتشوفوا معايا هنا الكتف كما قلت لكم قطعت ليه واحد العصبة باش كيتنى ليا على حسب الفران عندي صغير، يعني باش ملي نحطو في اللاطه يتجمع لواحد شوية وندخلو الفران يجيني هو هذاك. صافي غنغطيه بورق الطبخ الثاني كما كتشوفوا معايا، غنغطيه مزيان بورق الطبخ بهذه الطريقة هذه. صافي انا من بعد ما غطيته هنا غنغلفو كامل البلاستيك الغذائي كما كتشوفوا معايا، نفس الطريقة كنغطيه كامل. كاين اللي كيغطي كيشرمل اللحم وكيغطيه بلاستيك الغذائي، عاد كيديروا ورق الطبخ. انا كندير هاد الطريقة هذه كما شفتوا معايا، كندير ورق الطبخ عاد كنغلفو مزيان بداك البلاستيك الغذائي. صافي هنا كناخذ هنا papier aluminium كما شفتوا معايا، كنحطو في اللاطه. صافي كنحط ورق الطبخ كما كتشوفوا معايا، وغنحط الكتف وغنغطيه مزيان بورق papier aluminium وغندخلو الفران. الفران هنا كيكون عندي سخون وكندخل الكتف. الكتف هنا تقريبا كياخذ ليا ما بين 3 السوايع حتى 4 السوايع في الفران. العافية كتكون ما تكونش مجهده بزاف، يعني كتكون متوسطه. صافي هنا كما شفتوا معايا غندخلو الفران كما قلت لكم كياخذ لينا ما بين 3 السوايع حتى 4 السوايع. انا دخلتو الفران ملي فات ليا 3 السوايع ونص، جبدتو لقيتو طايب. يعني هنا على حسب نوع اللحم ديالكم، الا كان كبير غيشد لكم الوقت، الا كان صغير غيكون قل. هنا خديت الخضرة كما شفتوا معايا، الخضرة نتوما هنا كيبقى الخضرة اللي متوفرة عندكم كديروها. انا كانت عندي هنا courgette، عندي داك الصغيور، عندي خيزو والبطاطا. هنا خيزو وبطاطا درت لهم شوية ديال القزبور ومعدنوس، شوية الملح، شوية ديال البزار، وشوية ديال الكمون، وشوية ديال الزيت، شرملتهم مزيان. صافي. وهنا ديك le chou الصغيور وال courgette درت ليهم شوية ديال الهريسه، وشوية ديال بصله بودره حتى هي درتها في هاد les choux وال courgette، ودرت ليهم واحد شوية ديال يازير او الزعتر مطحون اللي مطوف عندكم كديروه، وزدت عليهم واحد شوية الملح، شوية ديال البزار، وشوية ديال الكمون، وشوية ديال الزيت. صافي كنخلطهم مزيان. نتوما كتشوفوا معايا كنشرملهم مزيان. هاد الخضرة هادي شرملتها مزيان بهاد العطريه هادي كما شفتوا معايا. صافي الخضرة بهاد الطريقة هذه راه كتجي بنينه، ملي كنطيبوها في الفران راه كتجي بنينه الخضرة، كتجي احسن من بخرناها، كتجي بهاد الطريقة هذه زوينة. كما شفتوا معايا خديت ورق الطبخ كندير فيه البطاطا. صافي وكنجمعها بهاد الطريقة هذه كما كتشوفوا معايا، وكناخذ papier aluminium حتى هويا كندير فيه داك الورق الطبخ اللي فيه البطاطا، كنسد على داك البطاطا بهاد الطريقة هذه كما كتشوفوا. بنفس الطريقة غندير الخضرة كاملة اللي عندي وغندخلها الفران. كنحسب ليها ما بين 20 حتى 25 دقيقة كنلقاها طابت. هنا الكتف حليت عليه واحد شوية حتى قلبته لقيته طايب. ملي طايب غنحيد ليه هاد البلاستيك الغذائي كما كتشوفوا معايا. هاد البلاستيك الغذائي كيزمت لينا على داك اللحم وكيخليه كيطيب لينا دغيا، يعني هنا ما كيتعطلش لينا في الطياب. صافي هنا كما كتشوفوا معايا كنقلب بالموس كيبان لينا داك اللحم ديالنا طايب، وغندخلوه الفران حتى كيتحمر لينا هاد اللحم هذا كما كتشوفوا. صافي كنحيد ليه داك البلاستيك الغذائي وكندخلوه الفران يتحمر. خديت واحد شوية ديال اللوبيا كما كتشوفوا معايا بخرتها. هنا في المقله درت واحد معلقه صغيرة ديال الزبدة، زدت عليه واحد معلقه صغيرة ديال الزيت، غنزيد عليه واحد شوية ديال القزبور ومعدنوس، واحد الضريس ديال الثومه صغيور، وغنزيد عليها شوية الملح وشوية البزار وشوية ديال الكمون. صافي وغنشحرها في هاد الزويته هادي والزيت. كتجي بنينه اللوبيا بهاد الطريقة هادي ملي كنشرملوها مع شوية ديال الزبدة وشوية ديال الزيت وواحد الضريس ديال الثومه، كنديروها غير صغيور كما قلت لكم، الملحة والبزار، وكنشرملوها. كنديروها فوق العافية كنشحروها واحد شوية. صافي وكنطفيو عليها. هنا خديت البربه حتى هي درت ليها واحد شوية ديال القزبر ومعدنوس، درت ليها واحد شوية الملح شوية البزار وشوية ديال الزيت وشوية ديال الخل. صافي وخلطتها مزيان حتى البربه حتى هي سلقتها وقطعتها طريفات كما شفتوا معايا. هنا الخضرة ديالنا من بعد ما تبخرات كما كتشوفوا معايا كتجي زوينة الخضرة كما شفتوا معايا. في خضرة وحده كنبخروها كاملة، يعني كنديروا كاع الخضرة اللي عندنا، وكنقدموا اللحم ديالنا هنايا من بعد ما تحمر لينا داك الكتف كما غتشوفوا معايا. هنا من بعد ما تحمر كنقدموه في شي طبيصيل كما شفتوا كيجي بنين بالطريقة هذه. كنتمنى ان شاء الله تجربوه وغيعجبكم كما شفتوا معايا. كما قلت لكم هنا الكتف ماشي ضروري كديروا الكتف، كنديروا الطريفات ديال اللحم اللي بغينا كنديروهم بنفس الطريقة وكندخلهم الفران حتى كيطيبوا. هنا الا كانوا الطريفات صغار دغيا كيطيبوا لينا في الفران، يعني ما كيتعطلوش. هنا كما شفتوا معايا حيت الكتف كبير شوية وهذا كيشد شوية الطياب. صافي هنا التقديم كيبقى لكم نتوما الاختيار، وخضره حتى هي كيبقى لكم نتوما الاختيار، وخضره اللي متوفرة عندكم كتقدموها مع الكتف ديالكم، يعني نتوما هنا اللي متوفر عندكم كديروه. صافي هذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديالنا، اللحم مشوي في الفران والخضره حتى هي طايبه في الفران، كيجيو بنان. كنتمنى تجربوهم بهذه الطريقة هذه. رشيتهم هنا بواحد شوية ديال القزبر ومعدنوس. كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم، الا عجبكم الفيديو ما تنساونيش من اللايكات ديالكم، الله يجازيكم بالخير باش الفيديو يطلع لاكبر عدد من الناس. وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم، ونتلاقى معكم ان شاء الله فيديو الجاي.